اليوم لازم نحكي عن قصة رجوع أكبر مقاتل مظلوم في تاريخ UFC. ليس مجرد مقاتل عادي، بل مقاتل شرس من الدرجة الأولى، وصراحة من المقاتلين المفضلين عندي شخصياً. بيتر يان، والملقب بنو ميرسي. تطور وحش لأسلوب سيغير قواعد اللعبة. بيتر يان أعاد بناء نفسه ليصبح ليس فقط بطلاً، بل النسخة الأكثر فتاكاً اللي عرفتها فئة البانتم ويت على الإطلاق. بيتر يان ينحدر من مدينة اسمها دودينكا في سيبيريا، اللي بتنخفض درجة الحرارة فيها إلى 50 تحت الصفر. بدأ مسيرته في المنظمات الروسية، وأبرزها منظمة ACB، وحقق 8 انتصارات وخسارة واحدة قبل ما يدخل UFC. ودخل UFC كالإعصار في سنة 2018، وحقق 7 انتصارات متتالية دون هزيمة. وفي سنة 2020 هزم الأسطورة جوزيه ألدو ليصبح بطل العالم لوزن البانتم ويت. وبعد هيك بدأت مرحلة الحظ التعيس والظلم التحكيمي لبيتر يان، مرحلة كانت كفيلة إنها تكسر أي مقاتل. والبعض إنه قال زمن بيتر يان قد انتهى، لكن بيتر يان لم يقبل بهذا المصير. ولحتى نفهم حقيقة ما حدث لازم نرجع إلى البداية. Peter, could you just give us your immediate reaction to your fight with Aljamain Sterling? في شهر مارس 2021 وفي مباراته مع ستيرلينغ، يان وجه ركلة غير قانونية سببت في أول خسارة في UFC بقرار استبعاد DQ، وفقد فيها الحزام وقتها. The first ever champ to be crowned via disqualification. Man, what did you think watching that whole thing play out? Yeah, it sucked. It was a good fight. I mean, that was a fight that everybody was excited about tonight. Everybody knew it was going to be good, and that's a bad one. بس رجع واجه نفس المقاتل في أبريل 2022 وخسر بقرار حكام منقسم مثير للجدل. Я считаю, что я выиграл этот бой. Вы меня обокрали. I think I won this fight and I got dropped. وبعدها في نفس السنة وفي أكتوبر 2022 واجه البطل المشهور شوغر شون أومالي، بس للأسف خسر بقرار. It was one of those razor thin close fights. I could see people saying Jan won the fight. I could see people saying O'Malley won the fight. It's all what's weird is it wasn't the way I thought it was with the judges' scorecards. I thought depending on who you gave the first round to determined who won the fight. But that was not the case apparently. وهون وصلنا إلى الخسارة الأكبر، وهي مباراة الأولى مع ميراب. ميراب المقاتل الذي يوصف بأنه مفترس التيك داون ومصارع من الطراز الأول، قدم أداء مرعب. تعرض يان لضغط غير مسبق وأجبر على الدفاع طوال الوقت، وعجز عن صد هجمات ميراب انتحارية اللي وصلت إلى 49 محاولة إسقاط في ليلة واحدة. وكان الفايت بمثابة درس قاسي لا ينسى، انتهت بخسارة يان بقرار جماعي. لكن هون رح نعرف ليش بيتر يان ليس مجرد مقاتل عادي. في سنة 2025 واجه يان ميراب مرة ثانية ليفوز في اللقب ويسحق الماكينة ميراب في واحدة من أجمل المباريات في تاريخ UFC. This guy is going to be your world champion, and he's a special fighter. I'm telling you, and one of the toughest fighters that I've ever come across. And for Petr to come in and do what he did tonight, and I mean the body shots and the head shots and the wrestling. I mean, it was an incredibly high level fight. يان اللي تعلم من أخطائه استخدم ذكائه ورجع في أسلوب جديد كلياً. في القتال الأول مع ميراب ركز يان على الدفاع في حالة تم الإسقاط، أما في القتال الثاني يان ركز على منع ميراب من الدخول أصلاً.
وممكن نشوف هذا الأمر سهل، لكنه في الحقيقة صعب جدا. احنا بنعرف إنه مقاتلين مثل ميراب وإسلام وحمزات هم مصارعون من الطفولة، عشان هيك مواجهة أشخاص زي هيك مش سهلة. يان ركز على قوة السترايكينج والحفاظ على المسافة ومنع ميراب من الاقتراب، بدل من إضاعة وقته في محاولة الدفاع في حالة تم إسقاطه. وهاي ليست تعديلات بسيطة، بل تحول شامل. وأنا حكيت من قبل، الرياضة ستتطور لأساليب جديدة ضد المصارعة، ويان اليوم هو الدليل على ذلك. تحول بيتر يان من مقاتل يدافع على الأرض لمقاتل يمنع التيك داون من الأساس، هو درس لكل شخص يمارس الMMA. من وجهة نظركم، هل تعتقدوا أنه أسلوب يان هو الكود أو الشفرة اللي رح تنهي سيطرة المصارعين في الUFC؟ شاركونا آراءكم في التعليقات، ولا تنسوا دعم القناة والاشتراك.